وسط الفن منذ نعومة أظافره. تغنى هو وجميع من كان معهم بكل لهجات السودان، وحكوا عن بطولات هذا البلد الأصيل في كل فتراته. الفنان عاصم البنا، الله يسلمك. السلام عليكم. كلمنا عن آخر أخبارك الفنية. آخر أخباري الفنية الشروق لأول مرة، أول إطلالة عبر السوداني. أول إطلالة عبر السوداني تحديدا. وآخر أخباري شريط في الشارع نزل له أيام اسمه المقدرة. إن شاء الله دايما موفق، وبنزعد بيك وبالحضور وبجميع المشاهدين اللي بتابعونا الليلة، ونتمنى قضاء وقت جميل عبر سهرة سوداني، وحتكون أول افتتاحية. الوحيد اللي بفهمك بعد الأثار فيك الشيون، فيك الشيون حب الأعانك وال أدهشتني وما ما أوسمك، كترت علي عيون النجوم وين وين مني غابت أنجمك. علمتني علمتني وألمتني وما ألمك.
علمتني الحب بل كبير وادمنت شوقك ومعلمك يوم عتيبك اكتشفك جديد واتهجى فيك وتعلمك أصبحنا خاطرين في الغرام تعزفني نغمة Thank you.